السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة فدوى أم عمر. وصفتنا اليوم إن شاء الله فهي دواء أو علاج للكحبة، فهي كتخوي الصدر وكتنفع بزاف بزاف لا الكبار لا الصغار. هي سهلة بزاف. فكمقادير غادي نستعمل الخزامة والكلوريدات ديالها من بعد ما كنقيوها وتنغسلوهم تيكونوا ناشفين بطبيعة الحال، وكاس ديال زيت الزيتون. فشنو كنديرو؟ كناخدو ديك الخزامه كنديروها فشي كاسرول وكنزيدو عليها داك القياس ديال زيت الزيتون. صافي هادو هما المقادير اللي عندنا. غادي نديروهم في البان ماغي لان كما كنعرفوا فالزيت ما خصهاش سخون نهائيا، سورتو زيت الزيتون. دونك تنديروها في البان ماغي تنخليوها تقريبا قياس نص ساعه، ومن بعد كنصفيوها ونديروها في القريعه ونبقاو نستعملوها تقريبا 2 حتى 3 ديال المرات في النهار، يعني في الصباح. انا سورتو كنعطيها لوليداتي الصباح على الريق. فوالا كما كتشوفوا فهنايا من بعد ما حيتها من فوق البوطه، يعني فوق البان ماغي، خليتها حتى بردات. ودابا غادا نصفيها. وهنايا ملي غادي نكون تنصفيها فغادي نولي نبرك على هذيك الخزامه باش يخرج منها داك الزيت اللي شربات. فانتم كما كتشوفوا فهنايا شربات الزيت، فانا كنبرك عليه وتيخرج منها الزيت. فصراحة هاد الوصفة تخوي داكشي، يعني داكشي تيكون عندنا في الصدر، داك التنخيمة سميتو اللي تيكون عندنا معمر الصدر. فهنايا صافي انا صفيت الخزامات ديالي من الزيت. فغناخدها ونكبها في قريعة ديال الدجاج اللي تكون ناشفة وتكون معقمة. صافي ونغطيها ونحتفظ بها في بلاكا ولا في اي حاجه نبقى نستعملها الوقيته اللي احتاجيتها. دونك هنايا المهم انا استعملت قرعه عاديه كيف ما كتشوفوا، فهي قرعه ديال الكونفيتور من الاخوات. دونك هنا درت معكم واحد بتيت استوس. ما بغيتش داك الغلاقه ديال الكونفيتور تبقى هكذاك باينه معيقه كيف ما كنقولوا. دونك خديت هنايا باش نغطي عليها خديت واحد الطريف ديال الثوب، كان عندي مربع قطعته من الجناب على شكل دائري، هو اللي غادي نديرو يعني مباشرة على الغلاقة. صافي وغادي نزيد عليه داك الطريف ديال الثوب شفاف كما كتشوفوا، فهو اللون ديالو احمر. وغادي نعقدو بخيط وصافي، ولا اي ريبون ولا شي حاجه عندكم. فهي كتجي الديكور زوين ديالها، ممكن تستعملوها لاي قرعه عندكم. يعني تتكون وحده عاديه ديال كونفيتور ملي كنحيدوا لها غير ديك الكتابه اللي كتكون فيها ديك الورقه اللاصقه، ومن بعد كنستعملوها تزينوها بالطريقه اللي بغيتو. فهذه مجرد فكره، انا ما تعجبنيش ديك القريعات بحال هكذا كتبقاو معيقين. دونك هذه هي الخزامه ديالنا في القريعه ديالنا كيف ما كتشوفوا هنا. هنا عاوتاني حاجه اخرى غادي نستعملوها، فهي يعني علاج اخر سورتو في الليل، يعني قبل ما ننعسو. انا ديما تنديرها سورتو ملي تكون فيه الكحبه بزاف. فتناخذ قياس ديال العسل ديال النحل، العسل الطبيعي ديال النحل. فانا هنايا عندي العسل ديال الدغموس، فخديت منه تقريبا قياس ديال نص معلقه. وزدت عليه القرفه. انا القرفه مدقوقه على اليد، من الاحسن القرفه والعطريه كلها تدقوها على اليد. صافي هذه سهله وبسيطه بزاف وتتكالمي الكحبه، ولكن تستعملوها مجرد 3 ايام فقط، يعني ما تفوتوش 3 ايام. فهي الصراحه تتنفع بزاف، سورتو انا تنستعملها لوليداتي باش كينعسوا في الليل. نتمنى الشفاء للجميع وربي يحفظكم ويعطيكم صحتكم كاملين ان شاء الله رب العالمين.